سيدي مساء الخير. مساء النور. اليوم نشرفنا موجود في المقر تاع اللجنه المستقله لملاحظه الانتخابات. يعني هذه الكلمه اولا اهلا وسهلا بكم. شكرا. اللجنه الولائيه هو مش مقر مخصص الا للجنه الولائيه، ولكن نقولها لكم باللي نرحب بكل الاخوه الصحفيين المتواجدين عبر الولايه تاعنا، ورانا هنايا سيتادير اوني على ديسبوزيسيون دو لا بريس، واي معلومه باذن الله حنا نوصلوها لكم وما عندناش مانع. اي سي اوني لا سي بور اكومبلير اون ميسيون ديتيرميني، وان شاء الله نتمنوا باذن الله حنا الانتخابات تفوت في جو اخوي، باسكو سي اونتر الجيريان، il n'y a pas d'étrangers بيناتنا. دونك هذه جزائري والمترشحين جزائريين والفائده للجزائر. طيب سي العيد، تمت ترسيم اللجنه يعني رسميا؟ اللجنه تنصبت يوم 19 يوم الخميس. هذا فيما يخص مشاهدة الولايه. عندنا على مستوى اللجنه الولائيه واللي نترأسها سيد جميل لاهب رئيس اللجنه الولائيه، وان شاء الله باذن الله باسكو نظرا لضيق الوقت قدر عندنا الوقت ضيق جدا، رانا ضبطنا برنامج لتنصيب اللجان البلديات المتواجده عبر تراب الولايه والمتكونه من 52 بلديه. 52 بلديه هذيك حنا كان ستادير سي اون برون باغ اكزومبل اون كونسيديراسيون لو طون الوقت ضيق جدا. حنا واش درنا؟ قلنا من الاحسن كل دائره اي كان 15 دائره البلديه التابعين للدائره يجوا نصبوهم عن تما في الدائره. وهذا نو سي با او نيفو دو لا دائره، باسكو لا دائره هي اداره حياديه تام، اداره محايده ما عندهاش باش حنا كاين اماكن خاصه اللي ربما نديروها في المقرات اللي تكون مخصصه للجنه البلديه اللي راح تنصب، نديروهم تما ان شاء الله. ودرنا كل 2 اعضاء من اللجنه الولائيه، حتى المتحدث اللي je suis obligé de déplacer avec parce que علاش ما عندناش العدد راه nous avons 6 représentants des candidats, donc c'est 6 représentants des candidats هما اللي يخرجوا حسب، وتقسمناهم كل 2 يخرجوا على مستوى الدائره، وان شاء الله كل المشرفون هذو اللي راهم يشرفوا العمليه يديروا 2 دوائر في اليوم، اي ان نشوفوا الوقت اللي رايحين فريمون يتعبوا. دونك فريمون سيري. مي بور فو دير انكور اون فوا كو التعب هذا لفائده الجزائر ما يهمناش. طيب سي العيد، احنا نتعبوا من اجل راحه الجزائر، نتعبوا من اجل راحه المواطن، باسكو كي حنا نكونوا بليز اكتيف، يكون عندنا بوكو بليز داكتيفيتي، دونك هذا دليل قاطع على ان وراكو شفتوا دخلتوا على الافلام ما جيتونا سي فيزيت انوبيني اكزاكت. دونك كي جيتوا راكو لقيتوا الجو الاخوي السائد ما بين الاعضاء الست، اللي في الحقيقه حتى واحد وين ما راش يقول لك اودي المترشح تاعي. طيب سي العيد، دونك دوبي لا كرياسيون دو سيت كوميسيون، نعم اسكو il y a eu des remarques, des réserves qui ont été émises par les représentants des candidats؟ بكل صراحه حنا رانا هذا تنصبنا من اليوم الخميس الماضي، الخميس والجمعه واليوم السبت، صافي 3 شوف في هذه 3 ايام رانا درنا عمل تاع شهر، وين رانا نديرو حتى دي بريفينغ باش نشوفوا سيا دي كريتيك افير ديرون توت لا جورني، في هذه يسموها نساووا وننتقدوا بعضنا بعض، وحنا من الناس اللي اون اكسبت لي كريتيك، باسكو علاش يقول لك ليسبري كريتيك بيرمي دو ديسيرني لو فري دو فو. دونك الانتقادات البناءه اهلا وسهلا بها ومرحبا، وما نشوفوش اي مانع باش اي انسان ينتقدنا، حتى ولو نتوما رانا نقول لكم باللي ماذا بكم تشوفوا في الكواليس تاعنا ما كانش، حنا اون ريان كاشي، ما عندناش ما ندسو، باسكو حنا اللجنه، واللجنه هذه اللي راه فيها الاخوه، حتى باش نقول لكم التركيبه البشريه نتاع اللجنه
راها فيها اطارات، فيها اساتذه، فيها كذاك. دونك حاجه، هذا شرف كبير لينا، حتى باش ما نقصوش من المعنويات تاع الناس اللي ماشي ما تكونش عندها مستوى ثقافي ولا مستوى دراسي. راه التركيبه البشريه غنيه جدا، وهذا الشيء يزيد يشرفنا ويرفع من المعنويات تاعنا، وان شاء الله نبذلوا مجهودات اكثر من هذا، ونكونوا في حسن ظن الجميع. دونك حتى المومو هذا الامور صايره على مرام، ما كانش مشاكل، ما كان حتى حاجه. شوف بكل صراحه نقدر نعطيكم انا باش بور نو با دير كو tout est centralisé à mon niveau. رانا كرينا nous avons créé de ce qu'on appelle des commissions. كاين كيما لجنه الاتصال كوميونيكاسيون، عندنا سيد فيها سيد بنت خيسي محمد، اللي سيد بنت خيسي محمد كان عندها ديجا انسان خدم وعمل وسوا ويعرف. عندي لجنه قانونيه. اللجنه القانونيه كذلك اللي فيها المحامي السيد بن عفان. عندنا النواب اللي راهم ثاني السي سايح امين، والمقرر كذلك عندي السي بن خلوف. دونك هادو بكل صراحه والله انا مانيش جو سوي با اون تران دو جيتي دي فلور لهاد الناس، باسكو من طبيعي ما نقيش الورود، ولكن نقول حاجه راني مرتاح جدا وجو سوي سير سارتان، باسكو انا من الناس اللي يتفائلوا خير. كي نتفائلوا الخير نشوفوا الخير القدام. دونك جو سوي سير سارتان باللي ان شاء الله تفوت على احسن ما يرام، خاطر كان سبق لي سابقا واني كنت رئيس اللجنه الولائيه للانتخابات المحليه، وين كنت نخدم مع 40 représentants de partis. Donc 6 représentants de candidats, parce que c'est différent, parce que c'était les locales, ودروك c'est présidentiel. وهذا الشيء يشرفني ويشرف المجموعه نتاعي اللي راه تخدم، وانا نقول لك باللي هادو رجال الميدان. بارك الله فيك. Et s'il y a d'autres questions à poser, je suis prêt à vous répondre. ان شاء الله يعني النجاح في هذه المهمه اللي ماهيش سهله، نعرف ماهيش سهله. شوف ولو سمحتم سيدي كلمه اخيره ووجيزه. تفضل. دونك انا نقول لكم باللي احنا le plus important pour nous, c'est la stabilité sécuritaire. باسكو شوف كل شيء الجزائري واش ومشي على مستوى العالمي كاع، كي ما يكونش استقرار امني، ما يكونش استقرار الاقتصادي والاجتماعي وكاع. دونك ريان. دونك احنا نتمنوا توجور من الناس المتفائلين بالخير والجزائر خير. وحنا كي غادي نجيبو ودير اونكور اون اوتر فوا كو احنا ماوش المترشحين اللي راهم يمدوا الجزائر، راه تمد فيها للجزائريين وراه تقول لهم راه تناديهم. دونك سي فوتر مير كي فوز ابيل كي فو ريبوندر ا لابيل. شكرا. جو فو ريميرسي انفينيمون، نتلاقاو ان شاء الله في فرصه اخرى والابواب مفتوحه لكم ان شاء الله. شكرا. Pour les échos de Sidi Belabès, nous vous souhaitons une bonne chance. Merci bien, c'est très gentil et c'est réciproque. Merci.